اصحابنا الحلوين، ازيكم؟ عاملين ايه؟ وحشتوني قوي قوي. اهلا بيكم في فيديو جديد والنهارده معانا شوية لعب جميلة قوي قوي قوي. تعالوا يلا بينا نبتدي باول لعبة معانا. بص ده ونش، اسمه ونش جميل قوي، بيتحرك كده. بيستخدموه اللي هما يجيبوا الرملة ويحطوها على العربيات اللي بتنقل الرملة زي اللي هناك دي. جميل قوي، بيمشي لوحده. ترجعه كده وتسيبه يمشي لوحده، شكله حلو قوي. تاني لعبة معانا النهاردة العربية الصغنططة الجميلة قوي دي عربية بتاعت سباق، بس بتاعت زمان. زمان برضو كانوا بيتسابقوا. جميلة قوي. اللعبة التالتة معانا نختار ايه؟ هل ناخد عربية البوليس دي؟ جميلة قوي. وي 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 وي، تطلع وتنزل علشان تساعد هنا لو في حد مثلا محبوس في البلكونة وعايزين يجيبوه، فتطلع كده يجيبوه وينزلوا تاني. هي حلوة قوي. في كمان طيارة هليكوبتر، لونها أخضر، جميلة قوي، عليها رسمة وحيد القرن. شايفين يا أصحابي؟ شكلها حلوة قوي، حلوة قوي. اهو هنا المكان اللي بيقعد فيه عمو الطيار. باي باي يا عمو، باي باي، خلي بالك وانت سايق. نشوف اللعبة اللي معانا بعد كده. ايه ده؟ عربية مطافي. وي، طلع المية من هنا اهو، بص. عربية حلوة قوي، وعمو السواق بيقعد هنا عشان يزوق ويحرك دي عشان يطفي الحريقة. نختار انو عربية بعد كده. تعالوا نختار العربية دي. العربية السوداء وبخطين حلوين قوي، بتطلع في الافلام على طول. العجل بتاعها جميل. البيبان بتفتح، يركب عمو السواق، يركب جنبه صاحبه، يقفل الباب ويمشوا. شكلها حلوة قوي. العربية اللي بعد كده العربية الجيب، العربية اللي بتقدر تمشي على الصخر والرملة. جميلة قوي. بيبقى في زيها برضو في حديقة الحيوان، والسياح بيركبوا هنا ودي تفرجهم على الأسود. عربية حلوة قوي ولونها جميل. يا ترى لونها ايه يا صحابي؟ حد يعرف؟ ايوه صح، اورنج، برتقاني، برتقالي. تعالى نشوف العربية اللي معانا بعد كده. واو، عربية سبق جميلة قوي، عليها حاجات جميلة، شكلها حلو. بصوا شكل الموتور بتاعها كله باين من هنا. ودي الشنطة بتاعت العربية، والبيبان بتاعتها ما بتتفتحش عشان هي سبق. درايفر او السواق بينط يركب هنا ويقفل الشبكة دي من هنا. شكلها حلوة قوي، جميلة. شنطة تتفتح، حلوة قوي يا صحابي. حلو. فاضل ايه ما شفناهوش؟ فاضل العربية الحمراء الجميلة دي. واو، حلوة قوي، بس مفيش حاجة بتتفتح فيها. العربية مظلمة، احنا مش شايفين فيه ايه جوه يا عمو. الو، باي باي، شايفنا؟ مش شايفنا، شكلها فاضية. اخر عربية معانا هي العربية النقل اللي بيتحط فيها الرملة والصخر، وعمو يسوق عند الحتة اللي تتحط فيها، وبعد كده يعمل دي كده فالرملة تنزل في الحتة اللي المفروض هو عايز يحطها فيها. بعد كده يرجع تاني وتيجي العربيات الونش اللي زي دي بس الكبير بقى بتاعها، ويشيلوا رملة ويحطوا هنا، يشيلوا رملة ويحطوا هنا، ويشيلوا رملة ويحطوا هنا. بعد كده عمو يمشي ويروح الحتة اللي عايز ينزل فيها الرملة ويفتح البتاع
ننزل الرملة. حلوة قوي، جميلة. يا رب تكونوا اتبسطتوا في الفيديو بتاع النهاردة. لو عايزين تتفرجوا على لعب تانية كتير اشتركوا في القناة واطلبوا، قولوا انتوا عايزين فيديو عن ألعاب ايه. اشوفكم على خير، باي باي.